عم زيد الغامق فوق العين. أكيد رح محي ال details اللي بتطلع مدبغة. okay guys، مثل ما شايفين عم نعمل ال eye shadow فوق العين. ايه اكيد حسين، why not. ححط الاسود. okay guys، هلا انا عم بحط اغاني نيكي ميناج ال featuring، okay؟ يعني مش لحالها. صباح النور، صباح النور guys. Get used to it. okay guys، عم اشتغل الحواجب هلا. هيدا الميلة رح تكون غامقة كتير، okay؟ so حتكون بهالطريقة، حتكون كتير هون فاتح و light. مثل ما شايفين guys، عم بدهن اللون البيج بس لحتى يغطي الحواجب اكتر واكتر. غفران مرحبا، تيا bonjour، يا اهلا وسهلا على ال live عندي تيا. okay so عم تطلع العين شوي شوي، step by step. الي thank you. كبسوا guys، يلا لنوصل ل اليوم لازم نوصل ل 1 مليون قال. okay guys، هلا حزيد ال black اللي هو حاجب نيكي من هالميلة الغامق. بلش نغمق. حزيد شوي red. شكرا guys، شكرا لدعمكم. okay guys، هلا بدي بلش زيد هذا ال dark brown يلي هو عم بستعمله على كل الرسمة. حزيد اكيد الاحمر for the details. جيمي شكرا. مثل ما شايفين guys، عم زيد الاحمر لانه هي الرسمة اصلا حتكون شوي عبارة عن red touch. شيروا ال live guys ليوصل لأكبر عدد. I'm good guys, I'm good الحمد لله. تابعوني guys لحتى نقدر التفاصيل نشوفها شوي شوي، okay؟ ليلي عم بيسألني عن قصص. بالوجه وبالشعر والايلاينر والحواجب وكل شيء. تابعوني لحتى تشوفوا ال details اكثر واكثر. okay okay، هلا بدي بلش غمق هذا ال part، بس كمان على خفيف وعلى البطيء بدي لونها. مثل ما شايفين okay، step by step وعلى البطيء لحتى ما نستعجل. عم نزيد ال brown اكثر. هال partie الغامقه هالميله حيكون نص وجهها من هالميله غامق ومن هالميله فاتح. okay، بس نفس التكنيك على الوجه كله ونفس ال dégradation الغامق. With the red. يلا احذروا شو لون الشعر بهالرسمة. سمايل نوع الأقلام Faber-Castell، لكل اللي عم بيسأل هيدي هي نوع الأقلام. okay نغمق الأسود أكتر وأكتر، ويمكن بآخر الرسمة نقدر نحط paint على الآيلاينر لحتى يغمق أكتر.